السلام عليكم المغاربه، تحياتي لكم، تحية للمغاربة من طنجه للقويره. مبروك علينا، الف مبروك المغاربة كاملين. وهاد الفرحة كنبغي نشاركها معكم الاخوت. مبروك علينا الصحراء، استكمال الوحدة الترابيه عن طريق الامم المتحده. الحمد لله، من حنا من الاول، من شحال هادي وحنا الصحراء ديالنا، وحنا عايشين في الصحراء ديالنا وكنستمروا تحت الرعاية ديال سيدنا جلاله الملك، الله ينصرو والله يشافيه والله يطول في عمره. كلشي بغيتكم تعاليق مبروك مبروك وتبارطاجيو هذا الفيديو. واش غنقول لكم، المهم فرحه كبيرة، فرحه كبيره، الحمد لله تم استكمال الوحدة الترابيه ديال المملكة بالاعتراف او بالاجماع دولي. ما كاينش حتى دولة، حتى شي دولة ما استعملش الفيتو. عندنا الاخوان حصلنا على 11 صوت من صالح المغرب، وكاينين ثلاثة ممتنعين، منهم روسيا، الصين، وكاينه الباكستان. هادو الثلاثة الدول اللي ممتنعين. والطامه الكبرى، خص تقول لي شنو هي الطامة الكبرى الخوت؟ يا الجزائر انسحبت في التصويت، لا مع الضد لا مع المغرب، لا تمتنع، انسحبات في التصويت. هذا هو المشكلة، باعت الماتش من الاخر. هذيك النيف ديال العلاقة بين المغرب ولا وصلنا لواحد المرحلة لا عاودوا هذه. والمشكلة ما صوتوش، متى خرجوا في التصويت، ما صوتوش، ما دخلوش كاع التصويت نهائيا، ما امتنعوش، ما صوتوا ضد المغرب، ما صوتوا مع المغرب، وما خرجوا كاع خارج على برا. المهم اشي كنقولوا، وسيدنا اللهم بارك دار افتتاح ديال الخطاب ديالو، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صراحة message كبير وعنده معنى وعنده العمق وعنده الدليل. وزاد كملها ثاني الصلح اللي كيطلب ديما الرئيس ديال الجزائر، رغم الانتصار ورغم الفوز المستحق، زعما الكاسح، واحد الفوز الكاسح، إن الملك ديالنا التربية ديال الملوك والاخلاق ديال العلويين واخلاق ديال الاسلام اللي التربية ديال الاسلام وديال المسلمين، يد مد لي ثاني اليد ديال المساعدة واليد ديال الصلح وكل شيء. والحمد لله الاخوان، كل واحد فيكم يقول لي في التعليق اش بلاصة فين احتفل في هذا الاحتفال، واش احتفل في المغرب، خارج المغرب، المدينة ديالكم واش فيها الاحتفالات واش ما فيهاش. المهم خلي الراي ديالكم الاخوان في التعليق. تحياتي لكم وتحياتي للمغاربة كاملين. وصراحة ضروري ندير هذا الفيديو، نشكر سيدنا ونشكر الناس كاع اللي الدبلوماسيين ديالنا، عمر هلال، ناصر بوريطه، اي مسؤول في اي موقع ديالو ودار خدمة زوينة وخدم من نيتو وقدم لهذا الوطن الحبيب، قدم لي واحد الخدمة بالاخلاص وبالاتقان. كنشكروه، كنقول اليوم شكرا لك بزاف ونعمه التربية، والله يرحم لك الوالدين، والله يبارك لك في الصحة وفي الوليدات ديالك. وانتم الاخوان انتم خليها في التعليق، وخنخليكم هذا الفيديو ما غيكونش طويل، ما غنطولوش بزاف، فقط بغيت نشارك حتى انا الحماس ديالي معكم. وهذه كنموتوا على هذه، كنموتوا على ال drapeau ديال البلاد، وكنموتوا على النجمة ديالنا، نجمه خضراء والرايه حمراء وهي في الدم. والتحيه للمغاربة كاملين من طنجه للقويره، والتحيه للجاليه المغربية اللي كتواجد خارج ارض الوطن، وحتى هما سبحان الله ديما تلقاهم دابا ما كرهوش يكون وسط منا في داخل المدن ديال المغرب، يحتفلوا معنا ويتقاسموا معنا هذه الفرحة. ولكن راه كنقول لكم راه اي مغربي فيما كان الاحساس ديالو كيوصل، الاحساس ديال الوطنية، الاحساس ديال الاخلاص ديال الوطن ديالو راه كيوصل. فقط كيكفينا الفخر والشرف، كنتمي لهذا البلد السعيد وكنتمي لهذه الراية الشريفة. وكنقول لكم تحياتي لكم، وما تنساوش ديروا j'aime، partage ولا هذا الفيديو وتشاركوا مع الاصدقاء ديالكم. الى عجبكم المحتوى ديالي، كندير محتوى ديال المغامرات ديال التحديات في البرية، كنشارك معكم الاماكن وكنشارك معكم خرجات فيهم الترفيه وفيهم النشاط. مرحبا بكم، مرحبا بكم عند خوكم عبد الله. كنشكركم وتحياتي لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي لكم، الصحراء مغربية من طنجه للقويره. Thank you.